السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لأون تارت بنينة بزاف، وبقد ما بنينة مراحلها سهلة، خاصها غير الوقت وتعطيوها الخاطر فقط. انا اكيد من بعد ما تجربوها توليو مدمنين عليها، واللي يدوقها عندكم يحسبها مشرية من برا. تبعوا فقط الوصفة، خليكم تفرجوا الفيديو فرجة ممتعة ان شاء الله. نحتاج في هذه الوصفة 5 حبات بيض، فصلت الصفار عن البياض، خرجوا البيض بكري من الثلاجة باش يطلع لكم بسرعة. زدت مع البياض رشة من الملح وراني نخفق فيه كما تشوفوا. راني نزيد السرعة تدريجيا. من بعد نضيف السكر، 70 غرام من السكر اللي هي حوالي 3 ملاعق من السكر. نضيفها هكذا تدريجيا على سرعة تكون قوية حتى نكمل كاس السكر. بعد ما كملت السكر نضيف ملعقة مملوءة جيدة من لافاني باش يجينا الكاطو بنين، ونخليها تزيد تنخفق مور اللي زدت السكر ولافاني. خليه حتى يذوب السكر مليح وتولي لنا اون ميرانغ. عندي 100 غرام من الجوز اللي هي اختياريه، بينما لا ميرانغ تزيد تنخفق نمشي نزيد نطحنو، ما نطحنوش بزاف، نخليوه كونكاسي. والان نبدا نضيف صفار البيض كما تشوفوا حبه تلو الاخرى حتى اللي يدخل كامل ويعملنا منقار العصفور. يعملنا هكذا منقار العصفور. نضيف كذلك الفارينه اللي 50 غرام من الفارينه، تكون ملعقتين كبار مملوئين جيدا بومبي بيان بومبي. نخلط غير شويه الفارينه من تحت للفوق، ما دخلتهاش مليح. عاود زدت الزيت اللي هي 70 مليلتر من الزيت، حوالي ربع كأس من الزيت من تحت الفوق حتى اللي يولي الخليط متجانس. نضيف الجوز اللي هو 100 غرام، حوالي نصف كأس من الجوز اللي طحنته. ما تطحنوش بزاف، نحبو يقعد باين. الجوز اختياري لكن يزيد ذوق رائع، من الافضل تزيدوه. بعد نفرغها في الصينيه، الفرن يسخن على 180 درجه. الصينيه تكون كما شفتوا بالبابي كويسون، ضروري البابي كويسون باش نعاودو نحيوها بكل سهوله. وبابي كويسون دهنتو حتى هو بالزيت هيدا باش يسهل عليا نحيه بسرعه. من بعد هيدا ملي دخلتها الفرن حطيتها في الرف الوسطاني، كي شفتها بدات تاخذ لون ذهبي من الفوق، عاود قديت عليها النار من الفوق وخليتها تتحمر، ما تخليوهاش تنشف في الفرن. خليتها بردت مليح وعاود قسمتها كما راكم تشوفوا هيدا بلو كادر. الان نحضروا السيرو اللي فيه كأس سكر وكأسين من الماء ونصف ليمونه، نحطهم على النار. اذا كانت النار متوسطه نعملوا له 10 دقائق، من بعد ما يبدا يغلي نحسب 10 دقائق ونطفي النار، واذا كان قويه 5 دقائق ونطفي النار. في الاخير نزيدوا لافاني. نمروا الان لتحضير لاموس وشوكولا اللي نحتاج فيها 5 غرام من الجيلاتين، عملت معها 50 مليلتر من الماء، ونحتاج 300 غرام من الشوكولا. انا عملت الشوكولا اللي بذوق البندق. زدت معها 40 غرام من الزبدة، حوالي ملعقتين صغار أو ملعقة كبيرة من الزبدة، وحطيتهم على حمام مائي حتى يذابوا. من جهة أخرى عندي 300 مليلتر من الكريمة السائلة سهلة الخفق. الكريمة السائلة لازم تكون باردة باش تطلع لنا بسرعة. جبدوها من الثلاجة مباشرة نخفقوها، ولازم ما تكونش متماسكة بزاف، يعني ما نخفقوهاش بزاف حتى اللي تولي متكاثفة بزاف كما اللي نعملو لي غوصاص. لا، خاصنا تكون بين وبين. نخلطو مليح حتى يتجانس جيلاتين مع الشوكولا، ونبداو الان نضيفوه في الكريمه كما شفتوا ماريش متكاثفه بزاف، ماهيش متماسكه بزاف كما اللي نعملوها في لابوش هادوي باش نعملو دي غوصاص. لا، راه خفيفه شويه ما بين وبين باش كي نخلطوها مع الشوكولا تتخلط لنا بكل سهوله، ما يعملولناش دي غريمو هيدا تاع الكريمه. نخلطو من الفوق لتحت بلا ما نهبطو الخليط الكريمه، غير بشويه. انا اللي مسرعه الفيديو. نخلطوه من تحت الفوق حتى اللي يعطينا لون يكون موحد. نجيبو ان كادر هيدا اللي يكون مربع او مستطيل على شكل قلب دائره كما حبيتو، لفيتو مليح بابي فيلم او صينيه اللي تكون تنفتح في الجوانب، صينيه تاع تشيز كيك اللي يكون عندكم متوفر، او اي صينيه تكون عندكم متوفره. فرشوها بالبابي فيلم، غطيوها مليح القاعده تاعها بابي فيلم، وبداو تحطوا هيدا طبقه من الكريمه. غطيو مليح هيدا بالكريمه لان هذا هو الوجه اللي نعملوه في الكاطو، هذا هو الوجه تاع الكاطو. غطيت مليح هيدا بالكريمه. الان نجيب لا جينواز ونحطها، نجيب لا جينواز اللي ما تكونش مقسومه ونحطها في الاول، واللي قسمناها نحطوها في المنتصف. نزيد طبقه من الكريمه. اذا تحبوا الكريمه تكون طبقه عريضه عملوا ضعفوا المقادير، ضعفوا مقادير الكريمه باش هيدا تجيكم طبقه باينه تاع الكريمه، ولكن هنا تجي طبقه عاديه كما اللي تشوفوها عند اللي يبيعوا الباتيسري. زدت الان طبقه، عملت شوكولا تارتيني
في اون بوش هادوي وزدت طبقه من شوكولا تارتيني، عاود زدت طبقه من الجينواز اللي راني نعمل لها السيرو. توجور نعملو شويه تاع السيرو ما تكتروش، ونزيد طبقه من الكريمه، عاود طبقه من شوكولا تارتيني. ميم شوكولا تارتيني الا تحبوا اون كوش تكون عريضه عملوا ثقب عريض هيدا باش تجيكم طبقه تكون عريضه. ونزيد لا جينواز، والان نضيفوا الطبقه الاخيره من الكريمه ونمسحوا لها هكذا الوجه ونغطيوها ونحطوها في المجمد على الاقل 4 ساعات. انا في الحقيقه حطيتها 6 ساعات في المجمد، والمجمد عملته على اقصى درجه هيدا باش تجمد، لكن من الافضل تعملوها ليله كامله اذا كان عندكم الوقت تحضروها ليله من قبل. بالنسبه للكلاصاج ميغوار اللي هو الطبقه الاخيره، نبدا بلا جيلاتين اللي فيها 18 غرام من الجيلاتين و60 مليلتر من الماء، نخلطهم نخليهم على جنب. نحضروا الان السيرو اللي عملت فيه 200 غرام من السكر اللي هو كاس، وكاس صغير من الماء اللي هي 60 مليلتر، نحطهم على النار. لما نشوفه بدا يغلي نحسب له دقيقتين ونطفي النار. من جهه اخرى نغربل الكاكاو اللي هي 60 غرام من الكاكاو و 350 مليلتر من الكريمه، هذه اللي بقات لي من لابوتاي اللي شريتها. نخلط هيدا مليح 150 مليلتر من الكريمه مع الكاكاو، نخلطهم مليح ونبدا نضيف الان في السيرو نضيفوه هيدا تدريجيا وانا نخلط. سيرو راه عاد سخون، غلا غير شويه وبديت نضيف فيه على الكاكاو هيدا وانا راني نخلط في نفس الوقت حتى لي نحلو كامل الكوريات. ضيفوه غير هيدا غير كي الشعره حتى لي يكمل كامل السيرو. من بعد نزيد نخلط شويه من بعد ما نكمل السيرو باش نحلو الكوريات، ونعاود نحطو على النار، نعاود نرجعو على النار تكون قليله، ونبدا هكذا نحرك لحوالي 5 إلى 7 دقائق وانا نحرك فيه حتى لي يذوب كامل السكر ونحلو الكوريات. في الاخير نضيفو الجيلاتين اللي كانت انتفخت. جيلاتين ما نخليوهاش بزاف على النار، غنشوفوها نحلت نطفيو النار لحوالي دقيقتين الماكسيموم. من بعد نميكسيوها على سرعه تكون منخفضه، ما خصناش يعملوا لنا الفقاعات، نميكسيوها شويه باش تخرجوا اللون ونصفيوه ونخليوه يبرد. الكلاصاج ضروري يبرد، لما نجيو نستخدموه لازم يكون القوام تاعو مثل قوام الكريمه السائله، هايدك الثقيل مثل قوام الكريمه السائله كما راكم تشوفوا. هيدا القوام تاعو لما نرفدوه بالملعقه ما يهبطش كامل، اذا كان عاده يهبط كامل معنا مازال خاصو يزيد يبرد شويه، عاد نزيدوه على لاطاغت. الان نديمولي لاطاغت اللي خرجتها من المجمد ونحطها هيدا على ان بول ولا كاس ولا شباك، كل واحد كيفاش اللي عنده اللي متوفر عنده. هيدا تجي طالعه تجي خير. نجيبها نطقشو يكون سخون، نقول عملتو في ماء سخون وعصرته نفوت هيدا على الجوانب. نعاود نجيب سيشوار نفوت كذلك على الجوانب. حنا حطينا هذا الوجه اللي كان من التحت حطيناه من الفوق. من الافضل تحطوها على كاس يكون كبير ولا هيدا بول كبير، لان الشباك من بعد شويه يغمن باش تعاودوا على ما اظن يغبن شويه باش تعاودوا ترفدوها. هيدا على ان بول خير. نبدا نحيه في لو كادر هيدا يزول بكل سهوله، غير مانيش مسرعه الفيديو راني غير بشويه عليا نخدم. نبدا نكلاسي في لو غاتو، نعملو الكلاصاج ميغوار، نفوت على كامل الجوانب هيدا باش يهبط لنا الجوانب والوسط. اذا بقى لكم هاد الكلاصاج خبيوها في ان بواط اللي تكون تاع زجاج تكون محكمه الاغلاق وحطوه في الثلاجه، وفوق ما حبيتو تستخدموه عادي تعاودوا تسخنوه على حمام مائي وتخليوه حتى يعاود يدفى شويه حتى اللي يكون ثقيل كما قلت لكم كما الكريمه السائله. كما تشوفوا القوام تاع الكريمه السائله هيدا كيولي. هاد لي غاتو ترفدوه بكل سهوله وتحطوه في صحن التقديم. زينتوه هيدا بالفايتين قلوب غوفريت، كذلك غوفريت دوغي، حبيبات غوفريت دوغي. خليوه يديكونجلا شويه عاد تستهلكوه حوالي ساعه عاد تستهلكوه لانه كان مجمد. هذه كانت وصفه اليوم، نتمنى تجربوها تجي روعه روعه، تجي بنينه ما تشبعوش منها، يحسبكم شريتوها من المحل.
إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك ليصلكم كل جديد. إلى فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.